أحلى الحكايات وأجمل المعلومات مع عمو وليد حبوش في إذاعة نوناتي حياتي عبر اليوتيوب. وقتا ممتعا مع نوناتي حياتي. أهلا أصدقائي، أهلا بكم في حلقة جديدة من حكاية الأمير الصغير. بالحلقة الماضية الدب الصغير شفى من السحر اللي سحرته به أميرة الزوابع على يد الجنية الطيبة أميرة التوابع، بس هذا راح يكلف نرجس كثيرا مثل ما قالتها. المهم فرحوا في هذه الفترة وصارت علاقتهم كلش قوية الدب الصغير ونرجس. تعالوا نكمل الحكاية صار بعدين. مضى على هاي الحادثة سنتين وتقريبا نرجس والدب الصغير نسوها، بس بعدين صار شي ما كان بالحسبان أبدا. يوم من الأيام خرج الدب الصغير للغابة حتى يجيب حطب. بعدين على الغداء كانت نرجس تودي له الغداء وتبقى وياه ورجعون اثنينهم مساء. من صار الظهر كريمة سوت غدا مع الدب الصغير ونطتها النرجس علقتها بذراعها حتى تروح توديها للدب الصغير. طعامه كان مؤلف من رغيف من الخبز، خبزاية وشوية زبد وقطعة من اللحم وشوية كريز وبطل مليان بعصير الفاكهة. أسرعت نرجس حتى تروح للدب الصغير تودي له غداء. وهي ماشية بداية الطريق ما أعرف ليش إجا ببالها إنه الطريق هذا المعهود كلش طويل وهي تعرف طريق أقصر بوسط الغابة، فقالت ليش ما أروح من ذاك الطريق حتى أوصل بسرعة والمسافة تقصر وأوصل للدب الصغير بسرعة. وهي كانت كلش حريصة إنه توصل الغداء للدب الصغير على الموعد ما تتأخر. وهكذا فعلا نرجس بدلت هذا الطريق المعتاد عليه الطويل إلى طريق مختصر، بس ما رايحت لقبل، بس شافته طريق حلو مبلط بنص الغابة وشافت الأشجار الضخمة العالية اللي موجودة هناك، فمن السهل واحد إنه يمشي جواها في حلو وجو كلش رائع. وبهذا الشارع النظيف ماكو شي كان يعيقها عن المسير، لا شوك لا زرع لا حفار، كل شي ماكو، كلش طريق حلو. مشت نرجس وهي نشيطة وخفيفة ومسرورة فرحانة إنه اندلت هذا الطريق المختصر. بس من قطعة نص المسافة صارت بمنتصف الطريق شافت قدامها خنزير وحشي كلش ضخم دا يركض عليها بغضب وكلش مندفع ومبين عليه كلش شرس، وكان كل ما يمر بيه من نبات من شجر يفلشه ويطلع، ونفسه الشهيق والزفير ماله صوته كلش عالي ينسمع من مسافة بعيدة، من يتنفس يهز القاع. نرجس تفاجأت ما تعرف شو تسوي، احتارت تريد مكان تختل بيه ماكو. وهي بهذا ترددها وحيرتها شافها الخنزير وقف قبالها وعيونه صايرة حمرة من الغضب وصاق كنيابة وواقف شعره ومتهيئ يريد يهجم عليها، وصرخ صرخة كلش تخوف واندفع بسرعة إلى نرجس إلا شوية يقتلها. بس من حسن حظها كان اكو يمها شجرة الغصن مالها مدندل هيجي على ايدها تقريبا، لزمتها رأسا وتشبثت بيه وقمزت على الغصن اللاخ وخلصت من الخنزير. صعدت على الشجرة وظلت تنتقل من غصن إلى غصن إلى أن صعدت بأعلى الشجرة وصارت بمأمن عن الخنزير الوحشي الشرس، صارت بعيدة عنه. وما أن استراحت شوية وشعرت بالأمان شافت الخنزير يرجع يندفع عليها بكل ثقله، وقبل راح على الشجرة اللي هي فوقاها وكان كلش غاضب، وما اكتفى انه بدا يقضم الجذع وياكله، لا ظل يضربه بعنيابه ضربات واحدة ورا اللخ. هنا نرجس خافت والشجرة قامت تهتز بيها وإلا شوية توقع، فتشلبت بالغصون حتى ما توقع. شوية الخنزير بدا يتعب لأنه هجومه على الشجرة ما جابت نتيجة، فتمدد جوا الشجرة وهو كل شوية يباوع على نرجس وعيونه كلها شر، وكل ما ترجع قوته يرجع يضرب الشجرة بعنيابه. هنا نرجس صدق قامت تخاف وظلت تصيح الدب الصغير حتى ينقذها، وكل ما يهجم الخنزير كل ما هي تصيح الدب الصغير حتى يخلصها. بس الدب الصغير ما سمعها لأنه بعيدة عنه
فحقه خطية. وشون يسمعها؟ نرجس يأست وجاعت، رادت تاكل فتشي من اللي موجود بالسلة من الأكل مال الدب الصغير، فوقعت منها السلة على القاع، داسها الخنزير برجليه وسحقها وسحق كل ما بيها من أكل. ونرجس هنا كلش وصلت إلى درجة من الجوع خطية. وبينما هي دا تطلب المساعدة كان الدب الصغير بعيد عن مدى صوتها ما يسمعها، وكان يفكر بيها بذاك الوقت وتعجب ليش تأخرت عليه نرجس، يعني هذا الموعد مال الغدا، عجب ما جت وجابت الغدا وياها. فبدأ يحكي ويا روحه، معقولة نسيتني أمي؟ معقولة نسيتني نرجس بهذا اليوم؟ لا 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 لا، ما أعتقد، لا نرجس تنساني ولا أمي تنساني. هذول يمكن عبالهم أني راح أرجع من وقت وأتغدى وياهم، فيمكن ما دزولي غدا اليوم ودا ينتظروني، ويمكن هسه هم قلقين علي. وما نفكر الدب الصغير بهاي الفكرة، بطل الشغل وبدأ يتهيأ انه يرجع للبيت. وكان من الصدف الغريبة انه يخطر له هاي المرة خاطر او فكرة مثل ما خطر النرجس، انه يختصر الطريق ويخترق الغابة من وسطها. شلون نرجس فكرت تروح بطريق مختصر، هو من فكر نفس الشيء، وفعلا راح مشى بالطريق المختصر اللي فكر بيه. ما ان وصل لهذا الطريق الى ان سمع صيحات نرجس، بس كانت بعيدة، فوقف عن الحركة، وقف عن السير وبدأ يسمع زين. فبدأ الصوت يتقطع ويتجدد الصياح مرة أخرى، قلبه قام يرجف وتخيل إنه سمع صوت نرجس دا تصيح عليه ودا تستغيث. بعدين يقول لا لا لا، نرجس تجابه هنا، لا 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 مستحيل، ويكمل مشيه بالشارع. هو يمشي كم خطوة ويتفاجأ ويسمع صرخات من بعيد، صرخات كلش قوية وواضحة، بس يسمعها يجي الشك مرة أخرى. بعدين يقول لا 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 مو نرجس هذه. بالنهاية اقتنع بأنه صديقته في خطر، وأنه هذا صوتها دا تصيح عليه حتى ينقذها. ركض إلى مصدر الصوت، وهو تقرب منها سمع صوت زمجرة قوية وصرخات شديدة وضربات عنيفة. انطلق بسرعته بأقصى ما يمكن، وخاف انه ما يوصل النرجس وينقذها الا بعد فوات الاوان، وما يشوف الا الخنزير وهو دا يهز الشجرة ويحاول انه يحطم جذعها بضربات انيابه. وشاف نرجس باعلى الشجرة ميتة من الخوف، بس كانت بعدها بعيدة عن الخنزير وفي مأمن من الخطر. الدب الصغير صارت بداخله قوة وجرأة، نسى انه اذا هجم على الخنزير فراح يكون بخطر. بدون تردد هجم على هذا الوحش الهائل واندفع باتجاهه بكل سرعته وقوته. الخنزير بس شافه استولى عليه الغضب وبدأ يسفر زفرات قوية والشر يتطاير من عينه، وبدأ يدق الارض بانيابه ويندفع بسرعة للدب الصغير حتى يمزقه. الدب الصغير وخر بسرعة برشاقة عجيبة وما خلى هجمة الخنزير تأذيه. هنا الخنزير كلش ضاج وحقد على الدب الصغير بالزايد، تراجع خطوات لي ورا وتأهب حتى يهجم على الدب الصغير مرة أخرى، وهو أشد غضبا وأعنف من قبل. اندفع للدب الصغير حتى يفتك بيه ويمزق جسمه. الدب الصغير جمع كل قوته وشجاعته ووقف أمام الخنزير وهو يتحداه، وشايل بيده الفاس مالته اللي كان يحطب بيه، ودا يترقب الخنزير يوصل ليمه حتى يضربه. الخنزير الشرس هجم عليه، ما ان وصل قريب منه ما تشوف الا الدب الصغير رأسا ضربه بالفاس وإلا شوية قسمه نصين، وكانت هاي الضربة قاتلة. بس الخنزير قوي كان ما شعر بهاي الضربة. الدب الصغير وقع بالقاع. الخنزير شاف الدب الصغير واقع بالقاع ويريد يقوم، فراد يهجم عليه قبل ما يقوم ويضربه مرة لخ، فأسرع عليه وهجم مرة أخرى. وكانت لحظة مخيفة جدا. الدب الصغير تخيل انه حياته انتهت، وما فكر بنفسه بس اتجه بتفكيره ودعائه الى اميرة التوابع حتى تنقذ نرجس، بعد ان ايقن انه الخنزير غلبها هاي المرة واحس باقدامه وهي تدوسه. هنا سمع تغريدة كلش حلوة تنبعث من اعالي الشجر. الخنزير بس سمع هذه التغريدة
أشو هذا بدأ يرجف ويستولي عليه الرعب، ومكان ما يلتهم ويفترس الدب الصغير أشو هذا انشغل وارتبك. الدب الصغير حس انه عدوه بدأ يبتعد، بدأ يرفع راسه، شاف القبرة على مقربة منه وهي تغني بأغاريدها الساحرة، وشاف الخنزير استولى عليه الرعب، فبدأ يصيح وصيحاته مخنوقة، ونص راسه وابتعد في بطء وحذر دون أن يلتفت إلى الوراء. صديقنا الدب الصغير سخن مرة أخرى وقل شوية راد يموت بهاي الحادثة، وكان الأمل بشفاءه مفقود. لما أفاق من إغماءته وبدت شوية قوته ترجع، أسرع بالنهوض، راد ينهض يقوم، واللي شغله فقط ويقلق راحته هو العناية بنرجس، وأنه يشكر أميرة التوابع اللي يرجع إلها الفضل في سلامته من الهلاك ونجاته من الموت، وما يشوف إلا القبرة يمه بدت تطير فوق راسه، وهبطت عليه وهي متلطفة ومتوددة، ونقرت خده نقرة خفيفة، وشاورته بإذنه وقالت له: هذه أختي عاصفة أميرة الزوابع، هي مصدر هاي الكارثة المزعجة اللي صارت بيكم. دزت هذا الخنزير الشرس حتى يفترس نرجس ويقضي بذلك على سعادتك، بس أني عرفت بهاي المؤامرة على آخرها، وهمزين الحقد قبل فوات الأوان. والرأي عندي، أنا رأيي أنه تنتهز الفرصة، وبما أنه نرجس الآن كلش ممتنة إليك لأنه أنقذتها عدة مرات، وأطلب منها أنه تبدل جلدها بجلدك، وما راح تتردد نرجس أبدا، راح تقبله بكل سرور. جاوبها الدب الصغير وقاطعها: لا هذا ما راح يكون أبدا، وأنا أفضل الموت في سبيل إسعادها، وأبدا ما أحب إنه أشقيها، وأنا يحلالي أقضي حياتي كلها بهاي الصورة على شكل دب، على إنه أرجع إنسان عادي وهي تروح سعادتها. بعدين نص راسه وبدأ يحكي ويا روحه وقال: مسكينة نرجس، شلون أرضى لها الشقاء في سبيل إسعادي؟ راح أكون كلش وغد وجبان إذا جازيت حبها بهذه الخدعة. قالت له القبرة وهي تطير بالهواء وتغرد: كيفك بعد؟ الوداع، إلى اللقاء، راح أرجع لك يا عزيزي، بس إيش وقت؟ ما أعرف. فكر الدب الصغير، جمع أفكاره، قالها: ارجع لي في مثل هذا اليوم إذا تريدين يا مولاتي. وأسرع إلى الشجرة وتسلق أغصانها، ووصل النرجس وحملها بين ذراعي ونزلها على الأرض، وبذل كل جهده حتى ينعشها وترجع إلى قوتها وتفوق من إغمائها. ما مر إلا وقت قصير دبت فيها الحركة، فشربها باقي العصير اللي باقي بالبطل اللي كسره الخنزير، وما أن انقضت عليها لحظات قليلة إلى أن فتحت عيونها ورأسا شافت قدامها الدب الصغير. فمن شافته سالم وما بيشي ما صدقت عيونها خطية، كلش فرحت وبتهجت، ولفت ذراعها حول رقبة الدب الصغير وقالت له: صديقي الوفي عزيزي الدب الصغير، انت انقذت حياتي مرة اخرى من هلاك محقق، قل لي شلون اشكرك، وبأي اسلوب تقدر وحدة عاجزة مثلي انه تجازي صنيعك وترد لك بعض من حقك وتعبر لك عن اعترافها العميق بفضلك هذا. قاطعها وقالها: هش، لا تحكين مثل هذا الحكي، اللي سويته إلك هو تافه وقليل إذا قسناه بما حققتيه إلي وما انطيتيني من سعادة. باوى عليها خطية، شافها لونها أصفر، أصابها الشحوب والخوف، فقال: مسكينة أنت يا نرجس، الظاهر أنت ما ماكل شي من الصبح، وأنا دا أشوف بقايا الأكل اللي جبتي لي إياه على الغداء وهو مطشر على القاع ومختلط مع أعشاب الغابة، وإحنا كلش تأخرنا والنهار بدأ ينتهي، وما أدري راح نقدر نوصل للبيت بسرعة قبل ما يجي الليل لو إحنا بالطريق وراح تظلم علينا. حاولت نرجس تنهض فما قدرت، ولها العذر من اللي شافته من الجوع والخوف أضعفها، فهي دا تقوم رأسا وقعت على القاع من التعب. التفتت نرجس للدب الصغير وقالت له: أنا عاجزة عن مواصلة السير يا دب يا صغير، وما أعرف شلون راح ينتهي بينا الأمر اليوم. هنا استولت الحيرة والارتباك على الدب الصغير، ايش راح يسوي؟ هو همنا تعبان وما عنده قوة وعاجز عن حملها،
وشلون يحل هاي المشكلة، لأنه ما راح يقدر يحمل نرجس ويمشي بيها هاي المسافة البعيدة بعد أن كبرت صارت شابة واجتازت مرحلة الطفولة. لا هو يقدر يشيلها ويوصلها، ولا هو يقدر يتركها بالغابة الموحشة وحدها ويعرضها للخطر من الوحوش المفترسة. برأيكم ايش راح يسوي الدب الصغير؟ انتظرون الحلقة الجاية ونعرف ايش راح يصير. إلى اللقاء. نوناتي تعالوا نسمع أحلى الحكايات إحنا والأصدقاء من تمي. هلا والله، اقعدوا نسمع أحلى الحكاية. كان يا مكان عم وليد سوى إذاعة، جمع الأصدقاء وسمعنا أحلى حكاية. نوناتي